يا مساء الفل عليكم. منتخب المكافآت يصعد لكأس الأمم الأفريقية في الكاميرون. هو ده المسمى اللي يتقال على منتخب مصر. منتخب مصر من اتحاد كرة بيدور على الفلوس، من مدير فني ما بيلعبش ماتشات خالص طول السنة ويقول لك هو ده نظام المنتخبات وبيطالب بزيادة الراتب، ولعيبة بتاخد مكافأة 200,000 على صعودها لكأس الأمم الأفريقية. هو ده ملخص مباراة مصر النهارده مع منتخب الكينيا القوي على منتخب مصر الضعيف تكتيكيا، انضباطيا، تكتيكيا، اختياريا، اي حاجه في منتخب مصر النهارده صفر على الشمال. حسام البدري بيكمل مسلسل الفشل كالعاده. حسام البدري مدرب انديه فقط. حسام البدري بيختار على حسب الاهواء. حسام البدري لا تكتيك، لا خطه، لا فن، بشهاده كل الناس اللي بتفهم كوره وكل الناس اللي بتحلل كوره وكل الناس اللي لعبت كوره ان منتخب مصر من اسوأ لاسوأ. ارجع كده بالتاريخ من منتخب مصر من ساعه لما حسام بدري يتعين، كل ماتش 1-1 0-0 1-1 0-0. هو ده بس اللي احنا بنعمله، 1-0 مش اكتر من كده. هو ده منتخب مصر. منتخب مصر النهارده اختيارات اللعيبه من اول القايمه وطلعنا وما طلعناش نتكلم عليها وقلنا سيب الراجل يختار زي ما هو يختار، والراجل هو اللي شايف. اختيارات كلها ما فيهاش تكافؤ. قول لي النهارده، انت النهارده بقينا عاملين زي زمان لما كانت الفرق غانا وجنوب افريقيا كان بيجيبوا لعيبه محترفه بتيجي تلعب بدون انتماء، بدون روح، بدون اي شيء، مقابل انها اسمها بتلعب لفرق بلدها. وده اللي حصل فعلا النهارده، وهو ان النهارده محمد صلاح ولكنه جه الملعب ثانيه واحده. اصل صلاح ده نجم وصلاح ده وجوده براند. لا يا باشا، انا عايز اللعيب اللي يلعب ويكون قوي ويكون عايز يدي لمنتخب مصر. ده صلاح. النهارده محمد النني جايبه من ارسنال مقعده دكه. ممكن يكون عندك فكر انت مقعده الماتش اللي جاي، ما انت جبته ليه ومستعجل عليه ليه وجه واندمج في الفرقه؟ معرفش ليه. تاني حاجه، تريزيجيه ما بيلعبش بره في انجلترا ماتش او 18، لا، لدرجه ان الفرقه بتفكر انها تعيده. النهارده يلعب اساسي ليه؟ عشان هو محترف فقط لا غير. مصطفى محمد وهو ماشي باداء كويس لكن ما حدش لعب له. نبدا بالجول الشناوي لا خلاف عليه. النهارده بتلعب حجازي والونش، دول اهم اتنين موجودين لا خلاف عليهم. محمد هاني غير صالح لمنتخب مصر مع احترامي لاراء اي حد ومع الاعتراف ان مفيش باك يمين في منتخب مصر، لكن محمد هاني مش ده اللي يشيل منتخب مصر. ترجع اقول لك جيب احمد فتحي بالرغم من كبر سنه لحد ما يكون عندك باك يمين. هتقول لي احنا هنبني محمد هاني، هنبني فيه لحد امتى؟ محمد هاني ماتش حلو و18 لا خبره ولا اداء. راجل لعب مع النادي الاهلي مباراه قويه وي كان المفروض يكون في خبره اعلى من كده، لكن محمد هاني للاسف سيء. احمد ايمن منصور اللي مش اساسي وما بيلعبش اساسي كتير في بيراميدز، النهارده بيلعب على حساب مين؟ احمد ابو الفتوح هو اللي كان المفروض. احمد فتوح هو عالمي مش جامد. النهارده كان عبد الله جمعه كان يبقى افضل منه مليون مره من احمد ايمن منصور. النهارده اتنين في نص الملعب بتلعب بحمدي فتحي وطارق حامد، والاتنين شبه بعض. الاتنين اسلوبهم شبه بعض. ليه؟ عشان بتدافع قدام كينيا. اما انت تعمل قدام غانا وجنوب افريقيا وتونس والمغرب هتعمل قدامهم ايه؟ النهارده اللاعبين شبه بعض، حتى التغييرات بتاعتك فاشله. رحت سحبت طارق حامد وحمدي فتحي كان مصاب ونزلت السوليه مكانه. قمه الفشل وقمه العك وقمه اي حاجه. تريزيجيه قلنا في غيبوبه، قفشه قدام، قفشه تايه في نص الملعب، تايه. قفشه النهارده هو الحسن الوحيده اللي هو جابها الجول، غير كده ولا في اسرو اتعمل لاي حد من المهاجمين ولا في اي حاجه. النهارده عرضيات مفيش ولا عرضيه من احمد ايمن منصور ولا من محمد هاني، لا دي عرضيه ولا دي عرضيه، مفيش خالص. النهارده مصطفى محمد ما وصلوش كوره، محمد صلاح ما وصلوش كوره، مصطفى محمد ما وصلوش كوره، تريزيجيه مش موجود، الفرقه كلها مش موجوده. طول الماتش ضغط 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 من كينيا. يا راجل ده انت الماتش اتسهل عليك وانت كسبان في اول دقيقتين 1-0، عايز اكتر من كده؟ العب لعبك انت كنت بتتدرب عليه. بتعملوا ايه في المباراه؟ كينيا ضغط عليك مره واثنين وثلاثه واربعه، ضيعوا 4-5 تجوان. ضربتين جزاء لكينيا ما اتحسبتش من الحكم. ضربتين جزاء لو كان في فار كانت اتحسب وكان زمانك خسران 2 و3. لولا بس الطرد بتاع الباك اليمين بتاع منتخب كينيا كان كينيا كسبت المباراه وهي كانت تستحق المباراه. اما منتخب مصر صفر على الشمال.
منتخب مصر ولا تكتيك ولا اداء ولا جمله ولا اي شيء، ولا ضغط عالي بيحصل، ولا جمل بتتعمل، ولا عرضيات بتتعمل، ولا سرعات بتتعمل، ولا اي فكر اتعمل. انا نفسي اعرف الراجل حسام بدري بيتدرب اللعيبه على ايه؟ انت بتدربهم على ايه؟ فين فكرك؟ فين اي حاجه؟ يا راجل هتقولي ان في ماتش عندك هنا النهارده، انت ماتش النهارده شايف ان صلاح دي اوف، خرجه. وعيب ان صلاح يخرج، خرجه. تريزيجيه من بدري يخرج، وما يلعبش تريزيجيه على لعيبه مجتهده بتلعب في الدوري في مصر وبتجتهد وبتلعب، من حقها المكافاه بتاعتها ان هي تلعب في منتخب مصر. النهارده انت برضو في اختيارات كتير جدا. محمد ابراهيم ما يستحقش كمكافاه ان هو يكون موجود في منتخب مصر حتى وما لعبتش، ما عندكش صانع لعب في مصر، هو الوحيد اللي فيه ريحه ممكن يكون يجي منه. كافئه يا راجل على مجهوده، عرف اللعيبه كلها. اللعيب اللي بيتعب بيجي يلاقي. النهارده انت ما خدتوش ليه؟ يا راجل ده انت حتى ممكن تاخد عبد المنصف كتقدير مكان محمد باسام، لان عبد المنصف مجتهد تقديرا. الموضوع منتخب تقدير، مش هتلعبه لكن تقديرا، مش اكتر من كده. عارفين ان الشناوي لا خلاف عليه، لكن في حاجه اسمها تقدير. ليه؟ عشان تخلي اللعيبه اللي موجوده في منتخب مصر تجري وتلعب وتبقى سخنه وتبقى عايزه توصل وي. النهارده صفر في كل حاجه. نص الملعب بتاعك سيء، الاثنين شبه بعض. نص ملعب النهارده المتطور لكل الفرق النهارده العالم بيبقى فيه نص ملعب واحد مدافع والتاني بيكمل لقدام. انت النهارده لاعب اثنين بتدافع قدام كينيا، ما انت تعمل ايه بعد كده؟ منتخب مصر محتاج اعاده ضبط واعاده هيكله من اول. اتحاد كره تتعمل انتخابات يحصل فيها انتخابات ناس بتفهم كوره تيجي تدير الكوره في مصر، وتقول ان في منتخب مصر محتاج مدير فني غير حسام البدري. احنا النهارده بالمستوى ده اللي قابلوني لو احنا صعدنا لكاس العالم بالمستوى دوت، لان احنا تصفيات كاس العالم لان السنه دي اتغيرت بقى فيها، رجعنا نظام قديم اللي احنا ساعه لما قابلنا غانا، ساعه لما خسرنا منهم مفتاح 6-1، ان احنا نروح نلعب ماتش فيصل رايح جاي. الله اعلم ممكن نقع مع جنوب افريقيا اللي عامله ماتشات تحفه. النهارده كانت عامله مع غانا وتعادلت معاها 1-1. جنوب افريقيا ولا غانا ولا تونس ولا المغرب ولا الجزائر ولا كوت ديفوار ولا نيجيريا، لو قابلنا اي فرقه من الفرق ده هنتفرم بمعنى الكلمه. انت النهارده بتلعب كينيا وجزر القمر وبتلعب فرق تحت بير السلم وانت عمال بتكح تراب. حسام البدري مش مدير فني لمنتخب مصر مع لعيبه عالميه مفروض. انت النهارده عندك قماشه الاهلي اللي مكسر الدنيا، وعندك قماشه الزمالك، وعندك قماشه الفرق بتاعت اللي موجوده في الدوري المصري، وعندك قماشه لعيبه محترفه، عندك صلاح، عندك تريزيجيه لو حصل ان هو هيكله ورجع تريزيجيه بتاع زمان، وعندك مصطفى محمد، وعندك حجازي، وعندك النني، وعندك. لكن فكر صفر على الشمال من منتخب مصر الضعيف اللي بيصعد النهارده. يعني محتاجين ماتش جزر القمر اللي هو الماتش بتاع يوم الثلاث ده عشان نحدد هنصعد اول ولا تاني. في مجموعه فيها توجو مخلصه كوره، مجموعه فيها جزر القمر، مجموعه فيها كينيا. مجموعه عدد الاهداف لو انت شفت عدد الاهداف في المجموعه دي كلها صفر. ده كان في ماتش شغال دلوقتي النهارده ما بين تونس وليبيا 5-2 كوره يا راجل، كوره فرق بتلعب، فرق بتستهدف. الجزائر 3-3 مع زامبيا، غانا وجنوب افريقيا 1-1. ماتشات فرق كلها بتاكل النجيله. بالمستوى ده مفيش. لا انت تحلم بكاس افريقيا، لا تحلم بكاس افريقيا في الكاميرون، ولا انك تعمل اي حاجه. انت اخرك تمثيل مشرف بالعقامه اللي احنا بنشوفها من كابتن حسام البدري. مفيش عقامه، مفيش انضباط، ومكشر بس. حاجه ملل. وحاجه اخيره برضو بنتكلم في كابتن احمد الطيب. انا زملكاوي راجل، انت قعدت مرارتي. انت بتتكلم على مباراه وهي مباراه ثانيه، مش دي المباراه اللي انت بتتكلم عليها. انت بتتكلم في كوكب تاني واللعيبه دي في كوكب عاشر. يعني كفايه استخفاف بعقولنا. النهارده اصغر طفل في مصر بيفهم كوره. اصغر ناس النهارده في عندك مليون محلل، عندك واحد ممكن يحلل لك ماتشات بكفاءه عاليه حتى هو ما لعبش كوره وما لمسش كوره، لكن انتوا بتستخفوا بعقلنا. لازم نقطه من اول السطر في موضوع حسام البدري. النهارده بسم الله ما شاء الله اتكافئ وخد 500,000 مكافاه. صعودوا على مين يا باشا؟ ده انت جبت 3-4 تجوان طول التصفيات وتعبان وما بتلعبش من زمان. انت تلعب الماتش بتاع يوم الثلاث الجاي وتنام لك كمان وتاخد كل شهر 850,000 وعايز تطالب بزياده و500,000 مكافاه و200,000 للعيبه. ليه يا عم؟ محتاجين عدل في اختيارات منتخب مصر دي. اولا في لعيبه كتير تستحق بدون ذكر اسامي، لان انا ممكن اقول اسامي ناس تهاجمني وتقول لي لا ولا لا. في لعيبه كتير اتضمت لمنتخب مصر ما تستحقش انها تلعب في منتخب مصر. ولازم يكون في تناسق بين مصر
المنتخب الاول المنتخب الاولمبي، المنتخب الاولمبي النهارده ما بيلعبش اولمبياد طوكيو، مش عارفين هتتلعب ولا مش هتتلعب لحد دلوقتي، شويه تلعب شويه جمهور شويه بدون جمهور، محدش عارف. لكن لو في حد انت عينك عليه المنتخب الاولمبي وعايز ان انت تدخله مع منظومه بتاعه منتخب مصر دلوقتي، لازم تعملها دلوقتي، ولازم ياخد دلوقتي مباريات. ده اللي المفروض يحصل. ده مصر بعيد عن الاهلي والزمالك، هو ده البونبونايه بتاعتنا، ده الجوهره بتاعتنا، ده اللي بيعمل لنا اسم بره واسم عالمي. الاهلي راح او جه والزمالك اخرهم يلعبوا في افريقيا وممكن يطلعوا كاس عالم انديه وبس. لكن مصر النهارده لما يكون بطل افريقيا في كاس افريقيا، مصر النهارده لما في كاس عالم جاي في قطر دوله عربيه، هتلاقي الجمهور لو الاستاد 100,000 150,000 هيبقى كومبليت جماهير من مصر، جايه من الامارات، جايه من السعوديه، جايه من مصر، جايه من قطر، ملايين، اكنك هتكون بتلعب في القاهره. فرصه كبيره انك توصل لكاس العالم وتعمل نتائج تاريخيه وتوصل لمستويات عاليه مش هتحصل في التاريخ. ممكن توصل دور الثمانيه، دور الاربعه، دور 16، ممكن. ضغط الجمهور مع اللعيبه بيحمس. يعني انت عندك فرصه ذهبيه في 2022 انك لازم توصل بعد المصالحه اللي حصلت مع قطر، فاعتقد هتبقى الدنيا كويسه. لازم اتحاد كرة، انتخابات اتحاد كرة تكون قريبة، ولازم إعادة النظر في وجود كابتن حسام البدري الذي لا يصلح إطلاقا، وخد مليون فرصة. الراجل ده بس يقابل فرقة قوية هيتمسح بيه الأرض، مع احترامي ليه. راجل محترم، راجل عمل انجازات مع الاهلي، عمل قول زي ما انت عايز تقول، ومش بتكلم كده عشان يكون ان هو اهلاوي. لكن احنا كان عندنا كابتن حسن شحاته، كان منتخب هجومي، منتخب قوي، منتخب ليه شكل وليه طريقه وليه اسلوب، كلنا كنا عارفينها وكلنا كان عندنا ثقه. قابل اي فرق هتكسب. كوبر لما كنا احنا هنتنقط منه وكان بيتعادل مع اوغندا وبيتعادل، لكن كان ليه سياسه وكان ليه سمه، وحتى كنا احنا قرفانين منه، لكن كنا عارفين وواثقين ان هو هيشيل اي فرقه قدامه وهيخطف جول. حسام البدري مش عارفين اي حاجه غير الواحد شخص قاعد على الدكه مكشر. ده اللي احنا بنشوفه. محتاجين تغيير في الجهاز الفني بتاع مصر دلوقتي قبل فوات الاوان، قبل ما نلاقي نفسنا في تصفيات كاس العالم. محتاجين نكسب ومحتاجين ونروح نجيب واحد تاني، نجيب اي حد ومدير اجنبي ولا نجيب حد من مصر، بلاش نخش حزب بيرما. اتمنى ان يحصل الفتره اللي جايه احتكاك بين منتخب مصر ومع فرق كبيره زي تونس والجزائر والمغرب ونيجيريا والحاجه زي كده، عشان نقف على امكانيات الراجل ده هيكمل معانا ولا مش هيكمل معانا. اتمنى تحسن في ماتش جاي من الثلاثه الجاي مع جزر القمر، ونعمل نتيجه ونعمل شكل مع فرقه ضعيفه ومجموعه ضعيفه. تصبحوا على خير، ويا رب ما اكونش طولت عليكم وحشتونا، واتمنى يا رب الماتشات الجاي مفرمه كرويه نبقى مع بعض على طول ونطلع على طول باذن الله. تصبحوا على خير.